والله حتى من اسوء ما الماتشات اللي دوزتهم بحال ما هكا داير live انا، من اسوء الماتشات اللي دوزتهم. حشومه صاحبي، توالقه دابا نخرجوا معاه بنقطة، وبهاد الحالة هادي ولينا باغيين يسالي الماتش، ولا على ثلاثة الماتش، على ثلاثة الكواري الاخرين اللي كانوا غيماركيو علينا فيهم، ولينا صافي بغينا نساليو. انا كون ما كانش كبير العلوي راه صافي، راه لعب دابا علوي لعب الضم بوحدو اليوم، كاع الكواري وبوحدو، من غيره راه ما كاين والو. والله الا حشومه بالله، وما عرفتش دابا شنو هو خاص يدار مع هاد الفرقة هادي، لانه دابا انت بالكان خسرات، راه خاسر الماتش خسرات، الوداد هي خسرات، يعني انت كانت عندك فرصة وتعادلت البارح الماس، كانت عندك فرصة تبقى قريب للصداره، فرصة. دابا اكبر مستفيد من الدورة كاملة هو الجيش، جيش غت avancer تهرب دابا هالعام. والصراحة انا حمار، اش كندوي على البطولة انا؟ علاش كندوي على البطولة؟ ما عندناش، حنا ما عندناش باش ندير البطولة. باش غنديو هاد البطولة هادي؟ علاش؟ كيفاش وعلاش غنديو هاد البطولة؟ ما واش نستاهلوها؟ ما نستاهلوهاش. او علاش غنصدعوا معنا راسنا حنا؟ هو اللي كيبقى فيك هو كيفاش الرداء اللي وصلت لهاد الفرقة، كيفاش انه توالقه تجي تحكمك في كازا، تجي تحكمك في كازا وتولي كتقول ها العالم صفر او حتى الاخر الماتش. حشومه حشومه هادشي اللي حنا دابا كنتفرجوا فيه، والله الا حشومه بالله. شنو كان كاين، شنو كنتسناو اكثر من هادشي اللي واقع دابا؟ هاي الثانية كان راه باقا ممكن تجيب الثانية دابا بهاد النتائج الاخرين، ولكن اخويا باش الا كنت ما كنتيش غتربح توالقه، توالقه الا ما كنتيش غتربحها. الماتش جاي عندك الزمامره، عندك الماتش الزمامره في الزمامره في خميس الزمامره، كي غادي تربحهم الزمامره اللي هما وحسن من توالقه. وشكون اللي عندهم الزمامره؟ عندهم فاخر، لا كان باقي عندهم انا ما عرفتش. والله الا عيب هادشي هذا، وحق الله ما عرفتش ما نقول دابا. كاع داكشي اللي ممكن نقولو قلت وسط الماتش، شنو كاين ما اكثر؟ انا ما شنو كاين ما اكثر؟ زياد تسب اللعابه، تسبو المدرب مشى بحالو، شنو خاص مازال يدار؟ شنو حتى المنخرطين وما عرفت شنو المكتب كلشي تسب، اللي مع الزياد حتى هو زيد تكون مازال باقي، شنو مازال خاص يدار؟ والشي من بين الاسباب الهامة والكبيرة ديال التعادل ديال اليوم هو الميكروب ديال بانون وخفيفي، لان دوك جوج مكاريب تسبوا لينا في التعادل اليوم. علاش انا نمشي ناخذ حمراء هنايا؟ وعلاش خفيف تمشي حكا ما فيها والو تاخذ حتى صفراء وما تكونش في هذا الماتش؟ علاش؟ علاش لا؟ وزيد على برقوق حتى هو اللي كنا محتاجينه في هذا الماتش، برقوق كنا محتاجين profil ديالو في هذا الماتش، حتى هو واخد صفراء اخرى على ما عرفتش، على ما فهمتش كلشي ما فهمتش. على من غتحط الراس؟ على من؟ يلا على من غتحط الراس؟ انا ما فهمتش انايا كيفاش كنا عايشين بواحد الثقة قبل الماتش ديال الديربي في اننا نديرو شي حاجة كبيرة في هذا الماتش، في البطولة. كنا كنقولوا عندنا فرقه ولعابه مزيانين لدرجة عندنا وبوزوق هو اللي بداها بصح، بوزوق هو اللي بداها لدرجة ان بوزوق يقول لهم انا ربحتيني بهاد الفرقة هادي ما عرفت شنو، ما عرفت. كنا كنشوفوا راسنا ما عرفت فين، ترى تخبطنا مع الارض، كنا الفوق تخبطنا مع الارض، الا خبطونا راسنا مع الارض بهاد اللعب هذا وبهاد l'effectif. ما فهمتش، واحد كيضحك عليك خارج حقا ما باغيش يتشونجا خارج، واحد تشونجا مشى لل vestiaire نيشان، واحد باغي يماركي باش يفرح صحابو باش يقول لهم سمحوا لي انا حقا توارده، ما فهمتش. وعاطينو البيلانتي هانيه، واش هادشي بمبدا الاحقيه ولا مبدا الدراما؟ وانا يا حقا باغي نقول لصحابي سمحوا لي، وتسير عند صحابك من دابا، علاش باقي عندنا في الفرقة؟ وتنا دابا الضحاك دابا دخلنا عليكم مبروك. ترجع عليهم بلعاب بلعاب، هادو خص تدوي معاهم، دوي عليهم بلعاب بلعاب، هادو بلعاب بلعاب، تشدهم بواحد بواحد في هاد الماتش هذا، كل واحد وشنو دار. يلا يلا وشو الدراما دابا، شو الدراما، شو الدراما؟ ها الاخر الدراما. قمة الدراما هي هذه، قمة الدراما. دابا هاد اللاعب شنو هي ردة الفعل اللي خاص دار معاه؟ شنو هي؟ انا باش تدخل ال double ديال ما في الشبكة جيت بكيت تمثل عليا انايا، وعارفين راسهم كيتصوروها باش تفهم، عارفين راسهم كيتصوروا كاملين. شنو هي الدراما هادي؟ وهنا كريستيانو في 2016، حاشا واش يوصل للمقام كريستيانو، حاشا واش يوصل للمقام كريستيانو. دابا دخلنا عليكم بالله هاد الكرة، هاد الكرة دابا هذا لعاب هاز اللوغو هذا. شوف انا من ديما ضد هاد القضية. علاش انا كلاعب ديال واحد الفرقة مشيت اعاره لفرقة اخرى ولا ما بقيتش في ديك الفرقة اخرى، ما بقيتش فيها، ما بقيتش انا في هاد الفرقة الاخرى. علاش هاد الدراما ديال خاصني نماركي ونقول لهم سمحوا لي وديرها بدراعك ماركي وسط الماتش؟ علاش واخد لنا بينالتي حنايا وتضيعنا فيه؟ بلاصة ما نماركي انا التعادل في الدقيقة مع 60 وليت خاصني نماركي التعادل حتى الدقيقة مع 75 ومع 83 وما عرفتش ماركينا، ما عرفتش كاع معاش ماركينا. علاش؟ وعلاش هاد الزعامه اللي ولات في العاب من العام الاول ديالو يجي ياخذ كره بحال ما هكا ويضرب بينالتي في ظل وجود وحدين احسن منه؟ يلا علاش؟ واش هذا ماشي استصغار من هاد الفرقة هادي؟ ماشي استصغار منا. وهو في وجهه، في وجهه هو باينة خايف في وجهه، باين في وجهه بنادم كيبان لك وواقف على الكره من تصفى الحكم وهو واقف على الكره، رجع شوية وضرب. اش غتضرب؟ اش غتضرب؟ اش غتضرب؟ اش باقي شي لاعب في الكره فيه 280 220 شي لاعب في الكره؟ اش فيه يعني؟ اش فيه؟ دابا انت الا بغيتي تدوي على الاخرين، علاش غدوي على الاخرين؟ دابا دخلنا عليكم بالله الاخرين، فاش غادي تدوي في الاخرين؟ فاش ممكن انك تدوي؟ اما جميع انواع الخير داكشي الزوين اللي بغيتي يديروا معاك هما داروه معاك. شنو بغيتي مازال؟ شنو بغيتي؟ خسروا مع كاع الماتشات، خسروا فيهم، خلاوك فين ممكن. شي والله الدراري الى هاد الفرقة هادي بصراحة فيها شي دعوه، حيت ما يمكنش بكل بساطة نكونوا كنعيشوا بهاد الطريقة. كدار بينا الاولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسه وغادي بنفس الطريقة. عندك لعاب كيفاش ممكن انك تلوم فاضلو في ظل هاد اللاعبين اللي عندك دابا بهاد الطريقة اللي لعبوها؟ كيفاش؟ سؤال، كيفاش غتلوم؟ شكون غتلوم؟ انا بداية بحراسه المرمى بعدا، الا جيت ندوي على شي حد راه غندوي على هذا، غندوي على الكبير العلواني. خويا كبير العلوي، gros match، très gros match. كبير العلوي اكد انه حراسة المرمى في الرجاء بخير، لانه خصوصا في الاخر الماتش كنا غنتكفنوا مرتاحين. كنا غنتكفنوا مرتاحين. اي حاجة ممكن انه يديرها باش يعتقد الفرقة راه اعتق، لانه خسارة. شوف باش تعرفوا، التعادل راه ارحم من الخسارة الثالثة على التوالي والثانية على التوالي في دونور. ها باش تفهموا شنو كان يطرا. كانت ممكن تكون الخسارة الثانية الثالثة على التوالي والثانية على التوالي في دونور، شي حاجة اللي ما كدارش. راه ماشي الراجا، ماشي الراجا. ماشي الراجا. شحال باقيين دابا؟ ستة الماتشات غيلعبوا معانا العلاوي. انايا والله الا كنت كنفضل العلاوي يدير مع الحرار ماتش، لان هاد السيد جبناه capitaine d'équipe واخد trophée، ماشي جبناه غير هكاك، راه جبناه profil capitaine d'équipe، ماشي ما كيجيش من فراغ. شاف بنادم كيخدم عليه، vraiment بنادم كيخدم عليه باش كيوصل ليه. وجبناه جلسناه العام كامل وما قالش اي. عمرك سمعتي العلاوي الكبير تشكى ولا قال انا ما كندخلش ولا غنمشي ولا غندير ولا غنفعل؟ جاتو الفرصة ديالو تقاتل مع راساتو، تقاتل. وحتى الماتشات اللي فاتوا فاش كان كيتمارك علينا ما كانش faute ديالو، عمرها ما كانت la faute ديالو. المقدم اليوم نقدروا نقولوا هو نقطة الضوء الوحيدة في ذاك الدفاع، لانه دفاعيا كان استعرض بزاف، واخا غلط في الاخر دار واحد الغلط اللي كان ممكن يكلفنا الماتش، ولكن على الاقل احسن من مشخشخ وحسن من العملود وحسن من بولكسود، ودفاعيا هو الوحيد اللي كان هازنا شويه، الوحيد هو المقدم، وهو اللي كان خاص يتيري البيلانتي، حيت عيب ان هادي. شوف انا شوف فرقه professionnelle كتحترم راسها، ما غنجيبش واحد من الخلا نجي ندخلو يماركي ليا على الفرق شوية يحتفل، غنجيب احسن واحد عندي في ذاك ال poste هو اللي خصو يماركي، احسن واحد عندي كيضرب بيلانتيات هو اللي ضرب بيلانتيات. تعذر عليه ذلك يقول انا خويا ما باغيش الضغط نمشي لل deuxième، تعذر عليه ذلك مشى لل troisième، والضحاك هو ال sixième في الترتيب، واقع في دوك les 11 اللي كانوا في ال départ، 11 اللي كانوا في الماتش هو ال sixième. قدم والله الا صابر معاك حتى هو في العام كامل، لاعب في poste ماشي poste ديالو، لاعب معاك trois ماشي poste ديالو كاع، وقاضي الغرض. مشخشخ وليدي، كنظن انه عرفتي باللي ال première équipe صعيبة شوية، صعيبة بزاف عليك، مازال صعيبة بزاف عليك. انا دابا شي حاليا الا تحط قدامي بولكسوت على راسي وتحط قدامي مشخشخ غنختار على راسي. علاش على راسي؟ على الاقل مشى دار expérience، مشى تقاتل، déjà مشى اعاره المحمدية قبل وجا في الرجاء وبقى مضارب على بلاصتو، وكان كيلعب titulaire في عام 2022 و 23، وجات الفرصة انه يمشي اعاره عاوتاني ومشى اعاره ودار bonne saison وغيرجع. انت ولدي باقي صغير، غتمشي تقلب على راسك وتمشي دير اعاره الاولى واعاره الثانية، توقف مزيان وعاد اجي عندنا، حنا ما غاديش نصبروا عليك. وجيتي في ماتش واكل العصا، جيتي في ماتش مسالي، ما فهمتكش اليوم انا كاع، ولعبتي معنا قبل titulaire وما كنتيش هكا، وهادي عاد توالقه. كون كانت شي فرقه اخرى كون ما عرفتش وقع، عاد توالقه هادي. هذا هو اللي مغايضني، عاد توالقه وحلنا معاها. شنو غدير في الشيء الاخر؟ لان واحد مع التوالقه كي غدير وسط الميدان دابا، وسط طبعا احنا في الدفاع، شنو وسط الميدان؟ العملود كان عنده ادوار هجومية اكثر وادوار قدام اكثر، دفاعيا ما عاوناش، دفاعيا راه هو السبب اللي خلى انه. سميتو المقدم ايكالي السعره، انه كان كيطلع بزاف ما كيرجعش. اليوم ما نقولش كان خايب، ولكن ما عاوناش بزاف. والكره اللي كان ممكن بها نربحوا الماتش، ما عرفتش العلم اللي جا في دماغه، جا شي علم بغى يضرب ciseaux. الضغط، الجمهور كيعاير، ادارة كتعاير، مدرب جديد معادلين مع فرقه 15 في الترتيب، جاتو كره سهلة بغى يضرب ciseaux. دابا والضربي دابا هذا واش ما تضربوش؟ يا عيب صح، واخا ماشي poste. شنو اللي ماشي poste ديالو؟ شنو اللي ماشي poste ديالو اخويا؟ واش كيلعب؟ اش كيلعب 18؟ اش كيلعب 9؟ poste ديالو فهمت انا؟ لعبنا حنا، هو كان كيلعب هو مهاجم وجينا حطيناه اللور، ولا ما فهمتش كيفاش ماشي poste ديالو؟ فهمتهاش هادي ماشي poste ديالو. شكون مازال شكون مازال؟ بولكسوت، فين هو بولكسوت؟ فين هي تصويرة بولكسوت كاع؟ بلا تصويره. حتى ان بولكسوت ما كاينش في page officielle كاع، ما كيتصورش سبحان الله، ما فهمتش. فراسكم هاد اللعيبة هادي ديال التصاور راه كيخافوا منهم اللعابه، اللعابه راه كيخافوا من التصاور في page officielle، لانهم كيدخلوا كيقراو les commentaires، كيقراو les commentaires في page officielle، كيشوفوا بنادم راه كيعايرهم ملي ما كيكونوش مزيانين، كيشوفوها كاملين. alors ما بقاوش، ولاو كيمشيو عند اللي مكلف ال page كيقول خويا ما تصورنيش ولا ما تلوحنيش في ال page اخويا، صافي. غندخل دابا، دخلت دابا ال page officielle ديال الرجاء كنقلب على تصويرات البولكسوت في التدريب، ما كاينش بولكسوت في التدريب، ما كاينش. عرفتي رجعت شحال وانا راجع، دابا راه شهر وانا راجع، شهر ديال التصاور بولكسوت ما كاينش، مخبي، مخبي. لا تصويرات الماتش، لا تصويرات ديال les com ديال هذا، حتى 4 ماي، رجعت حتى 4 ماي عاد باش لقيت التصويره ديالو، 4 ماي عاد لقيت التصويره ديالو في entraînement. يلا هادشي اش كيدير؟ كيدير بنادم ما عندوش الجهد، ما عندوش ديال النحاس اللي يواجه بهم. خويا كتخلص منين؟ واجه ديال البشرية، واجه ديال الجمهور. علاش متواجه الجمهور؟ بنادم كيخاف يبان. علاش تخاف؟ دينا في اليوم ما كانش خايب، بولكسوت اليوم ما كانش خايبة باش تفهموا، ولكن ما كانش زوين. بولكسوت اللي انا كنعرف واللي عشت معاه العام ديال ال doublé واللي شفتو مع المنتخب المحلي ماشي هو هذا. علاش تمايا كنتي مزيان ودابا وليتي كتفزكك علينا؟ وان وضح السبب بطل العجب. السيد ما يبقاش معنا العام الجاي، هو عارف راسو ما غيبقاش معنا العام الجاي، العام الجاي غيتباع. alors عارف بلي صافي كيما دار ليها ماشي مشكل، وهذه اسوء حاجة ممكن انها توقع. هي اللاعب اللي كيكون عارف راسو ما غيبقاش معاه، فما كيبقاش مسوق اصلا، كيبقاش مسوق. تفرقع نتايا ولا موت سوقوش، غتصدع عليه في راسو هو. حكات عيني في commentaire، لا c'est normal، c'est normal. ندوزو دابا الزين المسرار، الزين المسرار المايسترو مول الكمانجه. ما عرفتش شكون هذا اللي جات عنده الفكرة انه يعني يدير لهذا زعما راه مايسترو. من نهار جا الرجاء عمرو طلق شي passe، ودار واحد المرة طلق واحد ال passe، تصور مرة شحال هو معنا في الرجاء عامين، passe واحد qui passe نيشان poteau وحده. اليوم ما كانش بحال قبل، باش تعرف. اليوم ما بقاش كيرجع كره اللور ولا كيلوحها لقدام، ولكن القدام ما كيلوحهاش اللعابه ديال الرجاء، كيلوحها اللعابه ديال التوارده. يعني نتايا في الماتشات اللي حنا خاصنا نعوضوا فيهم الخسارات، فهمتي؟ الماتشات بحال هادو اللي خاصنا نعوضوا فيهم، كيجيو عندنا لعابه بحال هادو كيصبوا لينا تسع التعادلات. كيفاش؟ الله اعلم. كيفاش هذا باقي في الرجاء؟ الله اعلم. ما عرفتش واش عندهم، عرفت شي فقيه صحيح عندهم اصاحبي هادو. ما يمكنش يكون بنادم بهذه البساطة ممكن انه يبقى يلعب في الرجاء بكل بساطة. وهذا ومع الاسف شي تبدلوا بعدا، شكون غتلقى؟ غتلقى الشرايبي بحال الماتش اليوم، غتلقى التبديل الشرايبي. يلا اش غنصوروا من عندو حنا هاد الشرايبي؟ اش غنصوروا من عندو؟ الكابيتانو العايل د الرواية، comment ça va؟ ثاني وحق الله العظيم لا une fois استوعبت انه ال capitaine اللي غيكون اليوم هو مكعازي، النفس ديالك كتضيق عليك، النفس ديالك كتضيق عليك، كتعرف كتضيق. هاتي حاط جوج لعابه ديال تطوان وسط، واحد ينسيك في الاخر. خونا داير فيها بيرلو، كيشد كره كيهز عينيه ويبدا يعطي التعليمات، كره باقا في رجليه، سير انت لهيه، سير اجي هنا، انا غنطلق لك لهيه، باقا الكره في رجليه خدام، حيد لي من ودنو. capitaine اقدم واحد في الفريق، شحال من 2020 هو معانا، 6 سنين مشى فيهم عام واحد، alors ندوز معنا 5 المواسم ولا 6 المواسم ما عرفتش. شي سكحان يهز ال capitaine نتفاهمها سكحان ولد الفرقة هانيه، هذا راه عيب، عيب والله حتى عيب. شكون كان داخل مازال؟ ها هو بيكنباور زمانو، هذا بيكنباور زمانو، هذا كيلعب بحرفيه كبيرة، كيشد كره كيعطيها لهم، كيتضاربوا عليها الدراري ديالنا، كيرجعوا كره كيعطيوها ليه، كيعاود يعطيها لهم، لاعب معاهم ما لعبش معنا حنا. عطاوني كره وحده دابا فهاد 38 دقيقة اللي لعب، هاد 38 دقيقة اللي لعب عطاوني كره وحده دارها زوينة، وحده دارها زوينة، عطاوها ليا انا ما شفتش. الا كنتو نتوما شفتو شي حاجة الله اعلم. كيبغي يدير فيها رونالدينيو، هذا كيبغي يدير فيها روبينيو، هذا صحاب راسو جونينيو، هذا راه كيشبه جونينيو شوية، جونينيو مقلي في الزيت، كيبغي يدير فيها راه واعر. كيلعب 5 دقائق وكيموت، وتعطيني هاد 5 دقائق اش دار فيها انايا؟ عطيني 5 دقائق، هاد شد ليا 38 دقيقة اختار فيها 5 دقائق عطيها ليا نشوف. ما غتلقاش لانه ما كاينش، ما غتلقاش لانه ما كاينش. اش غتلقى؟ اش غتلقى؟ وحنايا كفريق، حنا كفريق نادي الرجاء الرياضي، الاجانب اللي عنده منهم هذا، انا عمرني عقلت على الرجاء تعاقدات مع شي عزي قصيور حتى ساخو، سبحان الله. عطاوني اقصر واحد افريقي جدناه، اقصر لاعب افريقي جدناه موسى سليمان. وتا موسى سليمان هذا والله تي يسيري ليه الصباط بالرب، يسيري ليه الصباط من غير موسى سليمان، هذاك خط وسط ميدان ماشي مشكل، هذا مهاجم. بابا طوندي ما كانش قصير، واخا ما لقيتوش قصار ياك. ازرق لعاب افريقي جناه شكون هو؟ ازرق لعاب افريقي جناه. من؟ مومي. هذا راه فات مومي اليوم. داني ساخو منين دخل الماتش ما فهمتش انا شنو بغا يدير، لانه ما كاينش حتى كره. بغيت دابا انا كندوي معكم وكنحاول نتفكر الكواري اللي دارهم، فهمتي؟ الكواري اللي دارهم حتى ما لقيتش شي كره، ما لقيتش شي كره شدها وبغى يدير بها شي حاجة. كيبغي يقلب كيحيدوها ليه، كيبغي avancer كيحيدوها ليه، والو. tir شي tir poteau شي لعيبة والو. تقول حتى هو محسوب علينا اجنبي كيتخلص باليورو، وجددنا معاه السي، وجددنا معاه. حنا وصلنا لمرحلة ديال التجديد، وانا كنظن انه هذا التجديد اللي كنا درناه كامل غادي يتبدل، داكشي كامل غيتبدل وما غاديش يستمروا معنا اللاعبين. انا اعتقد انه سواء معموري سميتو ساخو، سواء الفردوسي، سواء شكون عاوتاني بوغرين والنفاتي، هاد اربعة اللعابه بعدا sûr et certain ما غيكملوش معنا العام الجاي، ما غيكونوش معنا هاد العام بالضبط. هاد اللي مسالين ليهم ال contrat هاد العام هذا وكيتسناو التجديد. فردوسي راه هاد العام 30/6 غتسالي ليه ال contrat فردوسي 30/6، وبوغرين aussi، نفاتي aussi غتساليهم contrat، عندهم عام قابل للتجديد خصو يتفاليدا. donc لا فاليداوه مشكلة، غندوزو فيلم خور وهضره اخرى غتقال. ها باش نتفاهموا فينك وفين ايامك. واهم واحد ممكن ندوي عليه في التشكيلة هو هذا الميكروب هذا. هذا تسلط علينا فراجه، تسلط علينا فراجه، عقلية و mentalité زبالة، عقلية ما عرفتش نقول شي حاجة وتحسب عليا، لكن هذا السيد كيضحك علينا، كيتخلص زبالة الفلوس وكيضحك علينا. لانه التمثيل اللي دار اليوم عيب، عيب لاعب professionnel يدير بحال هكا. عيب انك تشوف انك غتشونجي دير فيها انا تضربت وتكمل بنفس التمثيلية الماتش كامل. حقا انا راه مضروب كنعرج، انت راه ما قاسك حتى واحد. قول لي هذا ال contact اللي تضرب فيه النفاتي، انا الدراري عطاوني ال contact اللي تضرب فيه النفاتي. يلا ال contact اللي تضرب فيه النفاتي فينا هو؟ شنو وقع؟ شنو وقع في هذا ال contact هذا؟ سؤال. ما غتلقاش، ما غتلقاش. دابا séparer ليا العام ديال ال doublé، انا دو معايا العام اللي فات وهذا العام كيضحك علينا، كيضحك علينا اصاحبي. والعام ديال ال doublé وكان كيدير المشاكل، وكان ما كيبغيش يلعب قدام les FAR، وكان كيتفلى في شحال من ماتش. العام ديال ال doublé اللي كنقولوا احسن performance دوزها معنا النفاتي، فما بالك بدابا، ما بالك بدابا. هذا علامة استفهام كبرى، لأنه هذا ما غتعرفوش واش مزيان ولا ما مزيانش. هذا غتعيا ما تفكر واش هذا لعاب مزيان ولا ما مزيانش، ما تعرفش. الطريقة باش كنلعبوا حنا ما خاصش يكون فيها هدف المنظومة. ال profil ديالو ما صالحش للطريقة باش كنلعبوا حنا. فكيفاش غنديروا ليه تقييم على المستوى، وكيفاش غنعرفوه واش مزيان ولا ما مزيانش؟ فين كيلقى الفرصة كيجيب لك بيلانتي ولا كيماركي لك، فين كيلقى الفرصة. mais ملي كنكونوا حنايا محكومين مع شي فرقه احسن منا اولا شي فرقه رجعت لنا اللور، هذا بعدا ما كيقيس la balle، كيبقى يكوكط في القدام صافي، كيبقى يجري جريه ما تجري صافي، شي حاجة اخرى ما كدارش. المشكلة دابا حتى البديل، دابا ديما كان عندنا المشكل ديال البديل. كيفاش ممكن انك تدوي على البديل؟ وشكون غادي يكون البديل؟ تدخل خافي صايبه كحلة، تفكيتي من واحد غتدخل واحد اكثر منه، واش كاينش البديل؟ وانا كنقول لكم الدراري، على الاقل نقطة الضوء الوحيدة اللي كانت في الماتش منين ملي درنا les changements كان هو حليمي، هو نقطة الضوء الوحيدة اللي كان. حليمي على الاقل من غير داك البيت اللي ماركا خلق لك توازن في وسط الميدان وخلاك تتحكم في كرة، وكيشدها كيعطي كواري، كيخلق مساحات، كيعطي كواري، عكس بزاف ديال اللعابه، عكس بزاف ديال اللعابه، وعكس بوغرين بسنوات ضوئية. تحط حليمي حدا بوغرين راه يمسحوا بشيفونه، الله يمسح لي سميتو بشيفونه. تاني راه راجعت، راجعت. ما كنهضروش على فرقه عادية اللي ممكن انه تجي وتعادل معاها بكل هدوء بكل سهولة وتزقلها في الاخر في كازا قدام جمهورها. عرفتي الا كانوا باغيين يقزموها يقولوا يا عباد الله، فهمتي، خليونا نتلاهاو مع شي حاجة اخرى، فهمتي. ما عرفتش حيت اصاحبي راه ما يمكنش نبقاو نتعادلوا مع فراقي هذه 10 سنين كانوا كيلعبوا معنا 10 الصباح في الهوات. فين كانوا هاد التوارقه اللي نجي نتعادل معاها انايا aller-retour؟ فين كانت؟ فين كانت هاد يعقوب منصور اللي نجي انايا نتعادل معاها في كازا؟ فين بزاف اصاحبي. تجي الدوي غتسطاصح. كيفاش ممكن لينا نستمروا بنفس الطريقة اصاحبي؟